السلام عليكم. هل فكرت في يوم من الايام ليه الايمان في قلب الانسان بيزيد وبينقص؟ ليه ايام بتلاقي نفسك بتصلي كل الصلوات وبتقرا قران، وايام تانية بتصليش خالص ولا حتى بتفتح مصحف؟ السر في قلبك اللي بيخليك تحب وتكره، اللي اغلبنا اهمله واستعمله في الحب والغرام وبس، مع ان رسول الله اتكلم عنه وذكره في احاديث كتير تخلينا نفكر ونركز هو ليه رسول الله وصانا اننا ما نهملش في قلبنا. السلام عليكم، انا محمد حنفي وانت دلوقتي بتشوف انا وعقلي، وهدف انا وعقلي انك تفكر بعقلك اكتر من قلبك. فلو انت اول مره تشوفنا اعمل لايك وسبسكرايب عشان يوصل لك كل جديد. قلبك ما تهملش فيه. الله عز وجل ورسوله الكريم وصوا الانسان انه ما يهملش في قلبه، وصوه انه يهتم بيه ويخليه مع ربنا دايما، عشان يوم القيامه يروح لربنا وهو قلبه سليم ما فيهوش اي ذنوب. ورسول الله نبهنا ان الايمان في قلب الانسان بيزيد وبينقص. طيب السؤال هنا، ايه اللي يخلي الايمان في قلب الانسان ينقص؟ الذنوب والمعاصي والشهوات والفتن، ودول ما فيش اكتر منهم الايام دي، واخطرهم التيك توك والسوشيال ميديا. فالقلب بيتعرض للفتن في اليوم اكتر من 100 مره. فرسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: تعرض الفتن على القلوب كالحصير عودا عودا. فاي قلب اتفتن بيتوجد فيه نقطه سوداء، واي قلب بيبعد عن الفتنه بيتوجد فيه نقطه بيضاء. فمثلا دي الحصيره، شايف فيها كام عود؟ تخيل بقى كميه الاعواد اللي في الحصيره دي، وتخيل كميه الفتن اللي بيتعرض لها قلبك في اليوم الواحد. فحصن نفسك دايما وادعي في صلاتك: اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. طب عرفنا ايه اللي بينقص الايمان في قلب الانسان. طيب ازاي الايمان يزيد في قلب الانسان؟ بيزيد الايمان في قلب الانسان بذكر الله والعبادات وقراءة القرآن. فرسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ان القلوب تصدأ كما يصدأ الحديد. يعني القلوب بتصدي زي الحديد ما بيصدي. قيل: وما جلاؤها يا رسول الله؟ قال: قراءة القرآن وذكر الموت. وذكر الموت هنا يقصد بيها انك ما تكسلش عن التوبة ولا العبادة، لانك عارف انك في اي لحظة من اللحظات ممكن تموت. فاعمل لاخرتك وكأنك تموت غدا، واقرأ قرآن، لان القرآن يأتي يوم القيامة شفيعا لاصحابه وبيكون سبب في دخولهم الجنة. فحاول على قد ما تقدر تخلي قلبك ما يصديش. فقلبك لو ما اهتمتش بيه هيفسد لك حياتك، ممكن يكون سبب في دخولك النار والعياذ بالله. لكن لو اهتميت بيه وطهرته من الذنوب وعلقته بالله هيكون سبب في انك تدخل الجنة ان شاء الله. فرسول الله يقول: الا ان في الجسد مضغة، يعني قطعة لحم، اذا فسدت فسد الجسد كله، واذا صلحت صلح الجسد كله، الا وهي القلب. فانت شايف ان القلب قد ايه مهم، قد ايه هو ممكن يتحكم في رتم حياتك، ممكن يدخلك النار وممكن يدخلك الجنه. فاهتم بيه. تخيل ان قلبك ده مسؤول عن حياتك بالكامل وخطر عليك في نفس الوقت. فرسول الله صلى الله عليه وسلم كان دايما بيدعي في صلاته ويقول: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. فخد بالك من قلبك. احنا في زمن القابض على دينه كقابض على جمرة من النار. احنا في عصر كترت فيه الشهوات والفتن والمعاصي وبقت حاجة عادية بالنسبة لنا. احنا في زمن ربنا اتكلم عليه في سورة العصر وقال ان الزمن ده هيكون فيه الانسان خسران الا الذين امنوا وعملوا الصالحات. فاهتم دايما بطهارة قلبك من الذنوب والمعاصي. غض بصرك، اقرا قرآن، قول اذكار، ابعد عن الغيبة والنميمة والبهتان، ما تنافقش ولا تتكبر على حد. فرسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. قرب من ربنا واعرف هو بيأمرنا بايه وبينهينا عن ايه. فخد بالك من قلبك. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وشير للفيديو، لان الدال على خير كفاعله والدين نصيحة.